بعد ذلك قلت يا امي عندهم جلسه الذكر مولد النبوي كمثلي عندهم هنا في ترين وعندهم قصائد وعندهم فقلت يا امي اذهب معي فذهبت جلسنا واذا سمعت امي القصائد الحدرمية الذي نحن نسمع كل اسبوع هنا نعم ما شاء الله ذهبت في السماء تاثرت خلاص ذهبت في السماء كمثل الطيرة. ما شاء الله خلاص واذا رايت النتيجه اعجبت وفرحت حتى بعد ايام انا في بيتي وامي غير مسلمه ما. هي تطبخ وهي تتغني القصيده التي سمعت في المولد ما. فهي تطبخ وتقول يا نبي سلام عليك <applause> وبكيت <applause> أمي غير مسلمة ترسل صلوات على النبي صلى الله عليه وسلم هل في شيء أجمل من ذلك هل في شيء أحد يستطيع أحد مسلم يفر أكثر من ذلك أن يرى أمه غير مسلمة ترسل صلوات النبي صلى الله عليه وسلم ما قلت لها ابدا امي ادخل الاسلام وامي الاسلام هكذا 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 يعني فقط بالمحبه التي دخلت في قلبها على حضور المجالس والموالد يوم من الايام كنا نتكلم ونتكلم نتكلم المسلمين وهي لا تقول انتم ولكن تقول نحن معناها هي منا الان هي من امه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بالمحبه ففرحنا بذلك وبعد ذلك هي استمرنا بهذه الطريقه واصبحت ما شاء الله ان تصلي صلوات واصبحت ان حتى تجلس في جلسه العلم وجلسه علوم الدين ما شاء الله ففرحنا بذلك فبعد